السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو هذا غندوي على الناس ديال الصحة. نبداو شوية الصراحة، خصوصا الناس ديال الدبلوم. صراحة المهم تعبير مجازي هذا وهادشي اللي كاين. المهم هادشي اللي غادي نقول كيبقى غير تعبير شخصي وصافي، زعما رؤية شخصية وصافي، تقدر تاخدها تقدر متاخدهاش، وهادشي اللي كاين. من النظرة الشخصية ديالي هادشي اللي كاين. بالنسبة لل domaine ديال الصحة، غندوي على الناس اللي ياخدو diplôme privé. علاش diplôme privé ماشي plan؟ هذا هو العنوان ديال الفيديو اللي غتقدر تلقاوه في نيت. اول حاجة، ماشي غير ديبلوم الصحة ماشي plan، يقدر اي ديبلوم واحد اخر privé ماشي يقدر غيتنطبق عليه هادشي اللي غادي نقدر نقول دابا. ولكن بزاف اللي les centres، زعما les agences اللي كيقدموا هاد القضية هادي ديال ديبلوم معتمد ديال الصحة. مثلا كياخدو واحد الحاجة ديال المهم ياخدو واحد ال problème، كيحاولو كيلقاو ليه الحل. ال problème شنو هو؟ هو ان مثلا كاين اصلا ناس اللي كيعجبهم ال domaine ديال الصحة، ولكن مع الاسف انهم ما كيتقبلوش. بحالاش؟ مثلا انه مثلا كتقبلوش، ولا كاين واحد الحاجة اخرى اللي هو مثلا كاين ناس الاداب ما يقدروش مثلا يديروا infirmier polyvalent، فراه كيخدموها ليهم هما، ياك؟ كاين الناس اللي مثلا دفعوا l'ISPITS، مثلا هما علميين ولكن ما تقبلوش، ولكن ما عندهمش مثلا المعدل ديال الطب مثلا باش يديروها. donc كاين بزاف، كاين هاد le cas هذا، وكاين le cas ديال ان الناس الادبيين ما يقدروش يديروا واحد الحاجة déjà هي ماشي possibilité ديالهم، وغالبا تما الناس الادب ما تقبلوش هذه الحاجة. المهم اول حاجة اللي بغيت نقولها هو انها علاش ماشي plan، انها هو diplôme privé، يعني متقدرش تكمل به القراية ديالك، يعني كتستوبا في داك الدبلوم صافي، يعني كيبقى يعني بغيت تكمل به القراية مثلا ديالك راه ميمكنش. تيقول لك خاص يكون واحد ال diplôme reconnu. نشرح لكم بعجاله شنو هو الدبلوم. فرق كاين جوج ديبلومات، diplôme reconnu و diplôme accrédité. reconnu هي معترف به، يعني المغرب معترف داك الدبلوم ديالو، يعني مثلا الباك راه معترف به، اجازه licence من la fac اللي كنعرفوها حاليا راه معترفين به، ياك؟ يعني معترف به، ماشي يعني تجي مثلا فيها تقرا عطينا داك الدبلوم غنقبلوك، يعني معترف به. ولكن كاين بعض les agences هكا ولا هكا كيقريو، كيعطيو الدولة غير حق انهم حقية في انهم يقريو، زعما معتمد انه غير عطاهم صلاحية انهم يقريو، يعني معتمد. ولكن واش هو معترف؟ لا، غير معترف، غير accrédité ماشي reconnu. accrédité غير الصلاحية لانك تقري داكشي غتقري وصافي، ولكن راه ما معترفش فيه. هادشي اللي كاين، فهمت؟ فين غتاخد داك الدبلوم فراه ميمكنش تكمل به، مثلا تكمل به مثلا خديتي واحد الدبلوم، تخيل مثلا قريتي واحد 3 سنين، فراه ما دير والو ديك مورا ديك 3 سنين، فراه ميمكنش تكمل به القراية، فهمتي؟ ما تكملش مثلا ماستر ولا شي حاجة بحال هكا. فين جيت ندوي مثلا على القراية، حندوي مثلا على القراية بحال هكا مثلا، ياك؟ غنجي ندوي دابا على les concours، ياك؟ في غتجي مثلا شي concours هكا ديال الدولة ما يمكنش ليك، حيت واخد الا accrédité ما تقدرش به، ياك؟ يعني كت élimina، خدام غير في ال privé مزيان. فين كتخدم في ال privé salaire طايح بزاف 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 مزيان، وكتلاقى اصلا بزاف، كتلاقى بزاف الناس اللي هما معاك، اللي هما déjà بزاف الناس déjà هما قاريين. كاين بزاف الناس اللي عندهم ديبلوم بحال، حيت اصلا بزاف ديال les agences كيديروا هاد القضية. على عكس واحد اللي déjà قرا في قاري مثلا في ال public، كيتخلص ال salaire ديال ال public اللي هو salaire كتر من داك اللي هو في ال privé. هادشي اللي كاين. زائد حاجة اخرى اللي تخيل واحد مثلا قرا في ال public غيتخلص واحد ال salaire اللي ديال ال public كبير، ومع العلم انه ما خلص حتى حاجة. واحد في ال privé diplôme ما يمكنش ليه يدفع بيه ال concours، ما يمكنش انه يخدم يقرا به من بعد. وكيخلص عليه من فوق، كيخلص على داك الدبلوم. هادشي كلشي اللي قلت وكتخلص عليه، كتخلص عليه كل شهر تقريبا 3000 درهم ولا 2000 درهم كل شهر، كل شهر هادي كتخلص هاد ال montant كبار. Logiquement ما بغاش يدخل ليا حاول شي يدخل الراس ولا شي حاجة بحال هكا، ما عرفتش كاين شي ضبابة فوق راسو، mais هادشي اللي بان لي انا رؤية شخصية وصافي، هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. ما بلا عندو شي واحد شي نظرة وحدة أخرى يكتبها ليا في ال commentaire، تعليقات بحال هكا، وهادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. نتمنى ان الفيديو عجبكم، ولا كان كيشوف شي واحد نظرة وحدة أخرى يحاول يقولها ليا، حيت déjà كنعرف شي وحدين اللي déjà مثلا هما خداو الدبلوم ولكن مشومين حاليا، وهاد ال domaine normalement هو في الدولة ديالنا عنده واحد النقص. Normalement الناس ديال خاصنا حنا نشدو الناس ماشي ما يكونوش هما في هاد ال domaine كاع. وهادشي اللي كاين. من ان الفيديو عجبكم، ولا كان شي حاجة قولها في كومونتيرات.